يا الله يا سميع يا بصير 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 يا الله
يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا
يا سميع يا بصير يا الله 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 يا سميع يا بصير يا
سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا
سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله
الله يا سميع يا بصير يا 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 الله يا سميع يا بصير يا
سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا سميع يا بصير يا الله
الله يا سميع يا بصير يا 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 الله يا سميع يا بصير